السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ اليوم فاطمة الزهراء الرباطيه بغات توريكم واحد الفكرة ديال الليمون باش تحتفظوا به في المجمد. بالنسبة ان شاء الله للشهر رمضان المبارك، ما بقى ليه والو، هو على الابواب. كيف ما كتشوفوا معايا الليمون خديته من النوع الجيد النبيل، كيف ما كتشوفوا راه هو فيه الماء. كنقيه كله وكنقطعو دوائر وكنديرو في داك العصير ديالو، كنديرو في قريعه اللي بقى، وهو كنحطو في بلاستيكه وكنخليه الوقيته اللي كنبغي نطحن العصير ديالي. كنجبد واحد القدر منه، كنزيد عليه الماء يكون بارد، وكنزيد معاه les fruits اللي بغيت، نزيد معاه خيزو، نزيد معاه البنان، نزيد معاه الفاكهة اللي متوفرة عندنا. كيجي هائل وكيجي غزال. انا غادي نوريكم الطريقة وكنتمنى تجربوا. من بعد ما قطعت الليمون ديالنا صبح على هذا الشكل هذا. دابا ما عليا الا نديرو في بلاستيكه، نحطو بشكل متساوي ونحطو في المجمد الوقت اللي بغيت نستعملو. لان الليمون كيغلى في الوقت ديال رمضان. كنتمنى انكم تجربوا هذه المسالة هذه وغادي تعجبكم بزاف بزاف بزاف. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات.